ما يقعدش برا. حنا هنايا باش تصوره كي نعطوه ياكل يطلع، بصح ما تشوفهاش toujours تحت الرمله. هذا الرايه شتوها لتحت، هذا السرطان الناسك. كانوا واحد les bocaux تحتا فيهم السرطان وحده في ال formol حدا الهيكل العظمي تاع الدلفين. Galion ماشي اسماك. شوف، كاين اسماك المهاجره هكذا. Galion يصيد الاسماك المهاجره اللي تمشي باسراب. هذيك الاسماك المهاجره تمشي على سطح، تعيش كما نقولوا احنا تقدر قريبه على الفوق هكذا. الاسماك المهاجره ما عندهاش بلاصه معينه هكذا. Sardine، l'atcha، l'anchois، la bogue، ال thon، الطونه، هادو الاسماك هادو كاع يعيشوا باسراب ومهاجره، تمشي ودائما تمشي في la surface. هادو ما عندهمش علاقه مع واش راني نهضر. راني نحكي على الاسماك الاخرين. Les chalutiers، الباريخات، في الصيف ما كاش الحوت بزاف. علاش ما كاش بزاف؟ لازم يروحوا في les profondeurs كبيره. علاش يروحوا في les profondeurs كبيره، اعماق كبيره؟ لانه الحوت طبيعته يحوس على البرد ايوا يروح للتحت. علاش نحكيو على اسماك القط واللي جبناهم هنا؟ هنا ما نقدروش نديرو السردين، ما نقدروش نديرو في الاحواض، ما يقدرش واسمه. الاسماك اللي نحكي عليهم الباطنيه، عيطوا لها الباطنيه. كاين اسماك السطحيه والباطنيه. ال galion يصيد اسماك سطحيه، même الباريخات كاين اللي تصيد الاسماك السطحيه. الجاب صح، كاين الباريخات اللي يجروا على سطح البحر، اللي يجروا على سطح البحر يجيبوا السردين ويجيبوا الاسماك اللي نحكيو عليهم. الاخرين يروحوا في واسمو يروحوا بزاف في الاعماق يحوسوا على البرد برا. حنا في الاحواض هنا 18 درجه، غير توصل تفوت 18 درجه الحوت يبدا يتقلق. تشوفوا بلي يتقلق à travers السجاج هذاك، مع السجاج نشوفوه بلي بدا يتقلق. تشوفوا كيفاش يتنفس، واسمهم هذوك كيفاش تقولوا نتوما؟ غلاصي. بصح هما واش يقولوا لها؟ Parce que هو راه يعرف شويه، راه يتجاوب معايا في البحر هو ياك هكذا. راني نشوف فيكم، شوفوا واش يقولوا لهم هذو، تقولوا لهم la gania، هكا تقولوا، ياك هكا تقولوا la gania. في le terme كما نقولوا مصطلح البحري يقولوا la gania. تشوف الحوت هذاك في la gania يبدا هذو يوليو يخدموا بزاف. واش يولي يدير الحوت؟ يولي يحوس على الاكسجين ويحوس على البروده ويحوس التهويه. هذا واش يدير؟ يهوي الماء اللي راه يدخل له للداخل، يبدا يزغد بزاف. كي تشوف الحوته بدات تزغد بزاف، حنا نعرفوا باللي هذاك température راهي là. واش نديرو؟ Soit نبدلو الماء، soit كي ما نقدروش نبدلو الماء نطلقو. كيما سمك القط كاع غير بدا يستريسا، بدا يحكم الاخر، كاع عاودنا طلقناه في البحر. وهذا هو الحاجز كما نقولوا حنايا العامل المؤثر الكبير في حياة الأسماك البحرية ولا الأسماك القارية، درجة الحرارة معامل كبير، سواء في التكاثر، سواء في التغذية، سواء في التوازن البيولوجي تاع الأسماك كاع في الآخر العامل. هادو. هادو التوالاش كيفاش يجي مسطحين كيما les palmes بيهم. يقدر يعوم. يقدر يعوم، يقدر يدير. لا، واش يدير؟ هذا فنيان، هذا فنيان، هذا اللي راه هنا اللي راك تشوف هذا فنيان. واش يدير؟ يستنى ياكل كما حنا نقولوا الجيفه، كاع الحيوانات المائيه اللي تكون في الشبكه. يروح ياكل الحوت اللي راه في الشبكه. كي ياكل الحوت وياكل، ياكل غير النص، ياكل غير شويه، يخسر كذا من الحوت. ومن بعد واش يدير؟ كيحوس يروح ولا يتحول ولا يروح بلاصه اخرى. اللي سلك سلك، اللي ما سلكش واش يدير؟ عنده واحد les épines، واحد الشوك هنا هنا باش يحمي نفسه. هذاك اللي الشوك هذاك مع les filets واش يدير؟ يتخلط في les filets ويكروشي. واش par exemple، على سبيل المثال، على سبيل كيف يولد الفقره. Très bien. شوف شوف شوف، التجربة، أي حاجة تجي في راسك، العلمي، ال scientifique، أي حاجة تجي في راسه، أي حاجة تجي في المنطقة تاعو، أي حاجة يسحقها هو يجربها. هذو الأحواض اللي راك تشوفهم هنا اسمهم أحواض تجريبية. أحواض تجريبية، هذو الأحواض أحواض تجريبية. علاش داروا الزجاج هكا؟ ما داروش الزجاج باش نتوما تجي تشوفوا ولا السائح ولا الناس تجي، لا. باش حنا كي نديروا التجربه تاعنا نشوفوا هذاك السمكه ولا هذاك الطحالب ولا هذاك الحيوان البيولوجي، سواء كان نباتي ولا حيواني، نرافقوه، نتابعوه، نشوفوا ال comportement تاعو.